هلأ أنا غلطت؟ أنت مو كأنك جنيتي على الآخر مهير؟ قريب وصل لمرحلة إنه أنقذ حياتكم اثنيناتكم يا مهير. وين المشكلة إنك زرتيه بالمشفى؟ في شي بالحياة اسمه إنسانية، ما هيك؟ كانوا عم يسبوه بدل ما يكونوا ممنونين لإله، ولسه عم تقليلي إنه اللي عملته غلط؟ ماما أنا بس عم أقول إنه ما بيصير كون أنانية هالقد. سعد بحاجتي هلأ ولازم إني وقف جنبه، ما فيني أتركه لحاله. الكل بيعرف إنه سعد كان دايماً واقف بظهري مثل خيال. خلصنا، بعرف هالموضوع، أنا ما عم أنكر هذا الشيء أبداً. شفتي تصرفات نيلو؟ لك ما خجلت من الكلام اللي حكيته بالمرة. لو الشغلة بإيدي أمي رجاءً بنحكي بالموضوع بعدين. مهير بس أنا عم أحكي معك. شو عاملين لهالبنت؟ بتضل بتروح لعندهم مع إنه ما حدا بيحترمها منهم.